اللطف اللامحدود. يأتي الفرح في هذا العالم من الرغبة في أن يكون الآخرون سعداء، وتأتي المعاناة في هذا العالم من الرغبة في أن تكون أنت وحدك سعيدا. شانتي ديفا. إذا كان التعاطف هو الرغبة في أن لا يتعرض الناس للمعاناة، فاللطف هو أن تتمنى لهم السعادة. التعاطف هو رد فعل على المعاناة، لكن دور اللطف هو دائم حتى عندما يكون الآخرون بخير. يعبر عن اللطف عبر الأساليب اليومية الصغيرة، كترك بقشيش كبير لسائق تاكسي، أو قراءة قصة أخرى لطفل رغم تعبك، أو السماح لسائق آخر بتجاوزك أثناء سواقتك. للطف سمة المودة، وهذا السبب وراء مصطلح لطف المودة. يتراوح لطف المودة بين مساعدة طارئة للغرباء والحب العميق لطفل أو رفيق. وللكلمتين لطيف وقريب بالإنجليزية kind and kind نفس الجذر، تدخل الطيبة الناس إلى دائرة نحل، وبذلك تغذي ذئب الحب. يعتمد اللطف على نوايا الفص الجبهي ومبادئه، وعلى العواطف والمكافآت في الجهاز الحوفي، وعلى المواد الكيميائية العصبية مثل الأكسيتوسين والأندروفينات، وعلى إثارة جذع الدماغ. تقدم لك هذه العوامل مجموعة متنوعة من الطرق لتغذية اللطف، والتي نستكشفها معا في هذا الفصل. أولاً، تمنى الخير للآخرين. لاحظ المبادئ التوجيهية التي تراها منشورة في رياض الأطفال. كن طيباً، شارك ألعابك الخاصة مع الآخرين. هذه هي نوايا ممتازة في اللطف، ولا تحتاج إلى أكثر من ذلك لتوجه حياتك. اعزم كل صباح على أن تكون لطيفاً ومحباً في ذلك اليوم، وتخيل المشاعر الجميلة التي ستشعر بها من معاملة الناس بلطف، كما أن تجرب هذه المشاعر كمكافآت من شأنه أن يجذب عقلك ودماغك نحو اللطف، ويؤدي إلى انتشار أمواج هذه النتائج بشكل واسع وإلى مدى بعيد. إن إحدى الطرق التي تقودك إلى التركيز والتعبير عن نواياك الطيبة هي من خلال هذه التمرينات التقليدية التي يمكنك التفكير فيها أو تدوينها أو حتى إنشادها، كقولي: أرجو أن تكون بأمان، أرجو أن تكون بصحة جيدة، أرجو أن تكون سعيدا، أتمنى أن تعيش براحة. هي من خلال هذه التمنيات التقليدية التي يمكنك التفكير فيها أو تدوينها أو حتى إنشادها. أرجو أن تكون بأمان، أرجو أن تكون بصحة جيدة، أرجو أن تكون سعيدا، أرجو أن تعيش بكل راحة. يمكنك تعديل هذه التمنيات إذا كنت ترغب في استخدام أي كلمات أخرى تثير مشاعر قوية من اللطف والحب في نفسك. فمثلا، أرجو أن تكون في مأمن من الأذى الداخلي والخارجي، أرجو أن يكون جسمك قويا وحيويا، أرجو أن تكون في سلام، أتمنى النجاح لك ولكل من تحب، أرجو أن تكون آمنا وسليما وسعيدا ومرتاحا. يمكنك أن تحدد الغاية أيضا، أرجو أن تحصل على الوظيفة التي تريدها، أرجو أن تعاملك أمك جيدا، إلى آخره من التمنيات. يمكن ممارسة لطف المودة كممارسة التعاطف بعدة طرق تنطوي على الرغبات والمشاعر في دماغك. فلطف المودة يحفز شبكات اللغة والنوايا في الفص الجبهي، بالإضافة إلى شبكات العاطفة والمكافأة في الجهاز الحوفي، وهو يدعو إلى الاتزان للحفاظ على القلب مفتوحاً، خاصة عند مواجهة ألم أو تحدي كبير. واللطف للجميع لا يستثني أحداً. بالعبارة التقليدية: جميع الكائنات هي نحن في قلبك. هناك 5 أنواع من الناس يمكنك أن تكون لطيفاً معهم.
المحسنون والأصدقاء والمحايدون ونفسك. تعود الفائدة عليك أيضا عندما تكون لطيفا مع شخص آخر. إنه لشعور جميل أن تكون لطيفا، ويشجع الآخرين على التعامل معك بشكل جيد. يمكنك حتى أن تكون لطيفا مع أجزاء من نفسك وجسدك. على سبيل المثال، من التصرفات المؤثرة والقوية أن تكون لطيفا مع طفلك الداخلي، كما يمكنك أن تكون لطيفا أيضا مع جوانب من نفسك ترغب في تغييرها، مثل الرغبة في تلقي الاهتمام أو عدم القدرة على التعلم أو الخوف من مواقف معينة. ثانيا، تأمل الود. يمكنك التأمل في المودة بحد ذاتها، ويمنحك هذا التأمل شعورا دافئا لأنه أغنى من تأمل التنفس، وبالتالي يصبح من السهل مواصلة التركيز عليه بالنسبة للكثيرين. الممارسة الأولى هي للتعبير عن أمنيات ودودة بعبارات محددة، مثل تلك الموجودة في القسم السابق، ثم ترددها واحدة تلو الأخرى في ذهنك بتناغم مع التنفس. على سبيل المثال، عبارة واحدة في النفس الواحد. أو يمكنك استخدام العبارات كمرشد لطيف والعودة إليها إذا شرد انتباهك. حافظ على الاستقرار في شعور الود دائما، والذي ينطوي على نوايا حسنة لا حدود لها، وعلى كرم ورعاية. يمكنك استخدام الود لتعميق التركيز بدلا من أن تمتصه في التنفس. تعمق في لطف المودة. يتعمق لطف المودة فيك في هذه الأثناء. واصل تشربه في الذاكرة الضمنية ونسج خيوطه الجميلة في نسيج وجودك. عندما تحاول تقديم اللطف النابع من المودة للناس من فئة الصعبين، فمن الطبيعي أن تجد هذا تحدياً. أولاً، وطد بعضاً من الهدوء والاستقرار والرحابة في عقلك، ثم ابدأ الطريق إليه، بدءاً بشخص صعب بنظرك كزميل العمل المزعج بعض الشيء والمتسم بالكثير من الصفات الحسنة أيضاً. ثالثاً، اللطف في الحياة اليومية. ضمن اللطف في أفعالك وكلامك قاصداً ذلك وبفعالية على مدار اليوم. والأهم من ذلك كله في أفكارك. حاول تنمية المزيد من اللطف في الأفلام المصغرة التي تدور في خلفية عقلك. في المحاكي، حين تتفاعل شبكات المحاكاة العصبية بشكل متزايد مع أفكار اللطف، يقوي ذلك الشعور والموقف تجاه الآخرين ضمن شبكات الدماغ. اختبر تقديم اللطف النابع من الحب لشخص ما ولفترة محددة من الوقت، أحد أفراد الأسرة في المساء أو أحد الزملاء أثناء الاجتماع، وشاهد ما يحدث. تصرف بلطف تجاه نفسك أيضا، وتعرف على هذا الشعور. كان المعلم جاك كورنفيلد يشجع الناس في بعض الأحيان على ممارسة الحب تجاه أنفسهم لسنة كاملة، وهي من أقوى الممارسات. رابعاً، نداء الحب. طلب منا كل معلم عظيم عبر جميع الأديان والتقاليد أن نكون محبين ولطيفين. اللطف النابع عن الحب ليس أن تكون لطيفاً بطريقة عاطفية أو سطحية، بل هو رعاية عاطفية شجاعة للجميع ولكل شيء من غير استثناء. الحب هو الجوهرة المستقرة في زهرة اللوتس، وهو بنفس أهمية الحكمة. والحب مسار عميق من الممارسة بحد ذاته، كما رأينا في دليل بوذا تحرير العقل من خلال لطف الحب. خامساً، حول النوايا السيئة إلى نوايا حسنة. اللطف سهل نسبياً عندما يعاملك الآخرون جيداً، أو على الأقل لا يؤذونك. والنجاح هو أن تجد طريقك إلى اللطف حتى عندما تتعرض لسوء المعاملة. تصف حكايات جاتاكا تاليس
الحيوات الماضية كحيوانات مختلفة عندما كان بإمكان الحيوانات أن تتحدث، كمثال على لطف الحب غير المشروط. تروي قصة عن غوريلا يحكى أنه جاء صياد إلى الغابة يوما، فضل الطريق وسقط في حفرة عميقة ولم يستطع الخروج منها. صرخ لأيام وأيام، فازداد جوعا وضعفا، وأخيرا سمعه الغوريلا وجاء إليه. قال الغوريلا للرجل بعد تفحص الجوانب الحادة والزلقة من الحفرة: سأدحرج الصخور إلى أسفل أولا لأتمرن عليها لأخرجك بأمان. دحرج الغوريلا عدة صخور في الحفرة، كل منها أكبر من سابقه، وبعد الانتهاء منها جميعا أصبح مستعدا لإخراج الرجل أخيرا. دفع الرجل إلى الخارج وزحف خارجا وهو في الرمق الأخير، بعد أن تسلق متمسكا بالصخور والكروم. نظر الرجل حوله سعيدا جدا بأنه خارج الحفرة. كان الغوريلا يستلقي بجانبه وهو يلهث. قال الرجل: شكرا لك يا غوريلا، هل بإمكانك أن ترشدني للخروج من الغابة؟ أجاب الغوريلا: نعم أيها الرجل، لكن يجب أن أنام أولا للحظة كي أسترد قوتي. راقب الرجل الغوريلا النائم وفكر: أنا جائع جدا، أستطيع أن أجد طريقي للخروج من هذه الغابة بنفسي، وهذا الغوريلا هو مجرد حيوان ويمكنني سحق رأسه بهذه الصخرة وآكله. لم لا أفعل ذلك؟ رفع الرجل صخرة ورماها بقوة على رأس الغوريلا. صرخ الغوريلا من الألم وانتصب مصدوما والدم يسيل على وجهه. نظر الغوريلا إلى الرجل وتغرغرت عيناه بالدموع، وقد أدرك ما حصل. هز رأسه بحزن وقال: مسكين أيها الرجل، لن تكون سعيدا بعد الآن أبدا. لا يمكن التغلب على الكراهية من خلال الكراهية، بل يمكن التغلب على الكراهية من خلال الحب. هذا قانون أبدي. الدامابادا. ثالثا، تأملات في النوايا الحسنة والنوايا السيئة. إن هذه القصة مؤثرة بعمق، لأنها تعطينا الكثير لنفكر فيه. تدور النية الحسنة والنية السيئة حول الغاية. تكون الغاية إما جيدة أو سيئة. قصد الغوريلا المساعدة وتعمد الرجل القتل. يعبر عن هذه النوايا من خلال الفعل والامتناع عن الفعل، الكلمة والفعل، ومن خلال الأفكار على وجه الخصوص. ما هو شعورك عندما تشعر أن شخصاً آخر ينتقدك في ذهنك؟ ما الذي تشعر به عندما تكون أنت المنتقد؟ تلعب النوايا السيئة الكثير من الأفلام المصغرة في جهاز المحاكاة، تلك القصص الصغيرة المتذمرة حول الآخرين. تذكر، تتصل خلاياك العصبية مع بعضها البعض أثناء تشغيل الفيلم. تحاول النوايا السيئة تبرير نفسها. هذا مجرد حيوان. يبدو التبرير معقولا في اللحظة نفسها، كوسوسات اللسان الدافئ في مسلسل سيد الخاتم Lord of the King، ولا ندرك كيف خدعنا أنفسنا إلا في وقت لاحق. كان لطف المودة بحد ذاته هو المكافأة للغوريلا. لم يكن مثقلا بالغضب أو الكراهية. حط السهم الأول على شكل صخرة. لم تكن هناك حاجة لزيادة الموقف سوءا بسهم ثاني من النوايا السيئة. لا حاجة أبدا للغوريلا للانتقام. أدرك أن الرجل لن يكون سعيدا بعد الآن نتيجة لأفعاله. يصف ستيفن جاكسون الكارما كضرب كرات الجولف. كثيرا ما تكون محاولاتنا للانتقام عوائقا للكرات التي ترتد مباشرة مرة أخرى باتجاه الشخص الذي أرسلها بقوة. لا يعني التخلي عن النوايا السيئة السلبية السكوت أو السماح لنفسك أو للآخرين أن يتعرضوا للأذى. لم ينخدع الغوريلا بالرجل، وحدد ما ينبغي أن يحدد حينها. ثمة مجال كبير للتعامل مع الحقيقة
لتتصرف وتتخذ الإجراء الفعال دون الخضوع للنوايا السيئة. إليك العديد من الطرق لغرس النوايا الحسنة والتخلي عن النوايا السيئة. من الطبيعي أن تنجذب إلى بعضها أكثر من غيرها. ليس الهدف أن تتبع هذه الطرق كلها، ولكن معرفة أن لديك الكثير من الطرق لترويض ذئب الكراهية بحد ذاته هو الطريق. أولاً، نمي مشاعر إيجابية. غذي وطور العواطف الإيجابية كالسعادة والرضا والسكينة. على سبيل المثال، انظر إلى الأشياء التي تسعدك وتشرب الجيد منها ما أمكنك ذلك. تريح المشاعر الإيجابية الجسم وتهدئ العقل، وتنشئ مصداً ضد التوتر، وتعزز العلاقات الداعمة، وتخفف جميعها من النوايا السيئة. ثانياً، كن على علم بالأساس. كن حريصاً على وضع العوامل التي تحفز الجهاز العصبي الودي في اعتبارك، كالإجهاد أو الألم أو القلق أو الجوع، لأنها تهيئك لسوء النية. حاول نزع فتيل هذه العوامل مبكراً. تناول العشاء قبل الحديث. خذ حماماً، اقرأ شيئاً ملهماً أو تحدث مع صديق. ثالثاً، تدرب على تفادي النزاعات. لا تجادل ما لم تكن مضطراً لذلك. حاول ألا تدخل في دوامة التدفقات الذهنية لأشخاص آخرين في داخل عقلك. فكر بالاضطراب العصبي القابع خلف أفكارهم، حيث تتجمع الأمواج العصبية الخاطفة المعقدة والديناميكية والعشوائية في ترابط منطقي ثم في فوضى. يشبه الانزعاج من أفكار أحدهم الانزعاج من رذاذ شلال. حاول فصل أفكارك عن الشخص الآخر. أخبر نفسك: هو هناك وأنا هنا، عقله منفصل عن عقلي. رابعاً، كن حذراً بشأن عزو النوايا. كن حذراً حول عزو النوايا للآخرين. تعزو شبكات التفكر المنطقي في الفص الجبهي النوايا بشكل روتيني، لكنها غالباً ما تكون خاطئة. أنت لاعب صغير في الأعمال الدرامية للآخرين والتي لا تستهدفك بشكل خاص. تخيل أنك تسترخي في زورق على نهر، ثم يتلقى الزورق ضربة قوية تلقي بك في الماء. تسبح إلى السطح، ثم ترى أن مراهقين تسللا أو أوقعاك في الماء. فما هو شعورك؟ بعد ذلك تخيل الأحداث نفسها: الزورق، الغرق المفاجئ في النهر. تخيل الوضع ذاته. عندما تسبح إلى السطح، ترى أن قطعة ضخمة من الخشب المغمور جنحت واصطدمت بزورقك. ما هو شعورك الآن؟ بالنسبة لمعظم الناس، لا يبدو السيناريو الثاني سيئاً. وقع السهم الأول في كلتا الحالتين. أنت وقعت في النهر، ولكن لا حاجة للسهام الثانية على شكل تأذٍ وغضب لأن أحداً استقصدك شخصياً. الكثير من الناس في الواقع كقطع الأخشاب. من الحكمة الابتعاد عن طريقهم ما استطعت، أو التخفيف من تأثيرهم، لكنهم لا يستهدفونك بالخصوص. فكر أيضاً في العوامل العديدة في أعلى النهر والتي قادتهم إلى القيام بما قاموا به. دعني أعطيك تمريناً رائعاً ليساعدك على القيام بذلك بسهولة. تمرين 10,000 شيء. مارس التمرين بالسرعة التي تريد بعيون مفتوحة أو مغلقة. استرخي وهدئ ذهنك مع التركيز على التنفس. اختر موقفاً تشعر فيه بأن شخصاً ما قد أخطأ بحقك. كن حذراً من ردود أفعالك تجاه هذا الشخص، خاصة العميقة منها. تفحص نفسك للنوايا السيئة. فكر في بعض الأسباب المختلفة الآن. 10,000 شيء التي دفعت هذا الشخص إلى التصرف بالطريقة التي تصرف بها. فكر في العوامل البيولوجية التي تؤثر عليه، مثل الألم والعمر والطبع الفطري والذكاء وما إلى ذلك. فكر في حقائق حياته: العرق والجنس والطبقة والوظيفة والمسؤوليات والضغوطات اليومية. انظر فيما تعرفه عن طفولته.
انظر إلى الأحداث الرئيسة في حياته كشخص بالغ. فكر في معالجته الذهنية للأمور وشخصيته وقيمه ومخاوفه ونقاط ضعفه وآماله وأحلامه. انظر إلى والديه في ضوء كل ما تعرفه عنهم أو ما يمكن أن تخمنه منطقيا. انظر إلى العوامل التي قد تكون شكلت حياتهم أيضا. تأمل في الأحداث التاريخية وغيرها من القوى أعلى التيار التي شكلت لديه نهر الأسباب التي تتدفق عبر حياته اليوم. انظر داخل نفسك مرة أخرى. هل اختلف شعورك تجاهه الآن؟ هل اختلف شعورك تجاه نفسك؟ خامساً، أشعر بالتعاطف تجاه نفسك. أشعر بالتعاطف تجاه نفسك حالما تشعر بسوء المعاملة. إنها الرعاية العاجلة للقلب. حاول وضع يدك على خدك أو قلبك لتحفيز الشعور المجسدي بتلقي العطف. سادساً، تحقق من الأسباب. تفقد المشغل الأساسي لنيتك السيئة كالشعور بالتهديد أو التنبيه. انظر إليه بشكل واقعي. هل أنت مبالغ بما حدث بأي شكل من الأشكال؟ هل كنت تركز على شيء سلبي واحد وسط 12 من الأشياء الجيدة؟ ضع كل ما حدث في الإطار الصحيح. تتلاشى آثار أكثر الأحداث مع الوقت. إنها جزء من الكل الأكبر أيضا، ومعظمها عادة لا بأس به. سابعاً، مارس الكرم. استخدم الأشياء التي تزعجك كوسيلة لممارسة الكرم. فكر في ترك الناس يملكون ما أخذوه، انتصارهم أو المال أو الوقت الذي لديهم أو نقاطهم المكتسبة. كن متسامحاً وصبوراً بسخاء. ثامناً، انظر إلى النوايا السيئة كمصيبة. قارب نواياك السيئة كمصيبة شخصية، ما يولد لديك الدافع لإسقاطها. النوايا السيئة شعور سيء ولها عواقب صحية سلبية. على سبيل المثال، ترفع العداوة المستمرة من خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية. تضر نواياك السيئة بك دائما، ولكنها في كثير من الأحيان لا تأثير لها على الشخص الآخر. كما يقولون في البرامج المكونة من 12 خطوة: الضغينة هي عندما أشرب السم وأتوقع موتك. تاسعاً، ادرس النوايا السيئة. خذ يوماً وتفحص إذا كنت تشعر ولو بقليل من سوء النية. انظر ما الذي يسبب ذلك وما هي آثاره. راقب النوايا السيئة ولا تتركها تحدد هويتك. شاهدها تنشأ وتختفي كأي تجربة أخرى. وأخيراً، اقبل الجرح. تنطوي الحياة على الكثير من الجروح. تقبل حقيقة أن الناس يسيئون إليك أحيانا، سواء عن قصد أو عن غير قصد. لا يعني هذا بالطبع تمكين الآخرين من إلحاق الضرر بك أو الفشل في توكيد نفسك، بل يعني تقبل الحقائق على الأرض وحسب. أشعر بالجرح أو بالغضب أو بالخوف، لكن دع هذه المشاعر تتدفق خلالك. قد تصبح النوايا السيئة وسيلة لتجنب مواجهة مشاعرك وآلامك العميقة. دع الشعور بالذات يتلاشى. جرب التخلي عن فكرة وجود الأنا أو النفس كونها هي من تعرض للإهانة أو الجرح. يعتبر لطف الحب الترياق المباشر للنوايا السيئة، لذلك اعزم على مواجهة سوء المعاملة مهما كانت بلطف الحب. تضع سوترة مشهورة في البوذية حتى لو قطع اللصوص أطرافك بوحشية طرفاً، فينبغي أن تعلمهم هذا. تبقى عقولنا غير متأثرة، ولن نتلفظ بكلمات شريرة. سنبقى متعاطفين معهم بعقل من لطف الحب ودون ضغينة داخلية. نانا مولي أند فولدي. إذا كان من الممكن أن تظل محباً وأنت تتعرض لسوء المعاملة بشكل فظيع، وذلك قد يكون ممكناً وفقاً لمن عاش ظروفاً قاسية، فستكون لديك القدرة حقاً على تقليل الحالات التي تستثار من خلالها. مثلاً، عندما يتجاوزك أحدهم بسيارته
أو عندما يحبطك مراهق مرة أخرى. كن على حقيقتك ودعم نفسك بحزم متقن بقدر ما يكون ذلك مفيدا. تخبرك نواياك السيئة أشياء كثيرة، قد لا يكون ذلك الشخص صديقا حقيقيا، أو أنك بحاجة إلى أن تكون أكثر وضوحا بشأن حدودك الخاصة، لكن المهارة تكمن في فهم رسالتها دون أن يجرفك الغضب. من الجيد تنمية عادة توسيع حدود دائرة الحياة في ضوء ميلنا القديم إلى تقليص مجال الحب إلى دائرة صغيرة من نحو توسيعها لتشمل العالم كله في النهاية. فيما يلي بعض الاقتراحات لتحقيق ذلك: وسع فئة نحن. كن منتبها للعمليات العقلية التلقائية التي تدفعك بتحديد هويتك بمجموعة معينة، على سبيل المثال الجنس والعرق والدين والتوجه الجنسي والحزب السياسي إلى آخره، ومن ثم اعتبار أعضاء المجموعات المختلفة أي الآخرين. ركز على أوجه التشابه بين نحن وهم وليس على الاختلافات. اعلم أن كل شيء متصل بكل شيء آخر، وأن نحن هو العالم الواسع كله، وهذا يعني بالمعنى العميق أن الكوكب بأكمله هو منزله، وأن سكانه هم أسرتك الكبيرة. كون عن عمد الفئات العقلية التي تشملك مع أشخاص تعتبرهم ليسوا مثلي. عادة مثلا عندما ترى شخصا ما على كرسي متحرك، فكر في كيف أننا جميعا عاجزون بطريقة أو بأخرى. انتبه بشكل خاص للعمليات الافتراضية التي ترفع من قيمة مجموعتك الخاصة في الوقت الذي تخفض فيه من قيمة الآخرين. لاحظ افتقاد هذا التقييم للأساس العقلاني في الكثير من الأحيان. كن حذرا من طرق عقلك التافهة التي تعتبر فيها الآخرين أقل منك، تعتبرهم كحيوان أو كشيء مقارنة بأناك. ركز على الأشياء الجيدة لدى الناس في المجموعات الأخرى. انظر إلى الناس كأفراد أكثر منهم كممثلين لمجموعة، ما يخفض من تحيزك. قلص الشعور بالتهديد. كن حذرا من أي شعور بالتهديد. تطور هذا الشعور لحمايتنا في البيئات التي كانت أكثر خطورة مما يواجهه معظمنا اليوم. في الواقع، ما مدى احتمالية أن الآخرين سوف يؤذونك فعلا؟ المنفعة المتبادلة. ابحث عن فرص للتبادلات التعاونية مع أعضاء من المجموعات الأخرى. على سبيل المثال، المشاركة في رعاية الأطفال والقيام بأعمال تجارية. عندما يعتمد الناس على بعضهم البعض من أجل خيرهم ويأتون للتعايش مع بعضهم البعض كأناس جديرين بالثقة ومحترمين، يصبح من الصعب عليهم رؤية بعضهم البعض كأعداء. ارفع حرارة قلبك. تأمل في المعاناة التي يتحملها الكثيرون. تأمل أيضا في حال الآخرين كالأطفال الصغار. ينشط هذا الدفء وحسن النية الذي نشعر به طبيعيا تجاه الأطفال الصغار. تذكر شعورا تجربته حول شخص يحبك، ما يحفز قدراتك على الاهتمام بالآخرين، ثم استدعي إلى العقل تجربة الاهتمام بشخص هو نحن بالنسبة لك، ما يعبئ دائرتك العصبية من أجل رعاية من يمكن أن يكونوا هم. ثم مدد الشعور بنحن ليشمل كل الكائنات الحية على كوكبنا، كما هو الحال في تأمل لطف الحب. التأمل في لطف الحب. إليك تأمل موسع في لطف الحب. خذ وضعية تساعدك على البقاء مسترخيا ومتنبها. استوطن في التنفس. ركز على تنفسك. وطد بعض الاتزان وبعض الرحابة العقلية والتوازن. كن متنبها لأحاسيس التنفس في منطقة القلب. استحضر إلى الذهن الشعور بوجودك مع شخص تحبه. واصل الشعور بذلك الحب.
بمعنى أن الحب يتدفق من خلال قلبك وفي تناغم مع التنفس. أشعر أن ذلك الحب لديه روح من تلقاء نفسه وتتدفق من خلال قلبك وليست مخصصة لأي شخص. تحسس حبك تجاه الناس الذين تعرفهم جيدا، أصدقاؤك وعائلتك. أشعر بلطف الحب يتدفق عبر قلبك بسخاء وبتناغم مع التنفس. أشعر أن لطف الحب يمتد أبعد إلى الخارج، نحو الكثيرين من الأشخاص الذين تعرفهم وهم محايدون بالنسبة لك. تمنى لهم الأفضل أيضا، تمنى أن يعانوا أقل وأن يكونوا سعداء حقا. قد تشعر بلطف الحب هذا كالدفء أو الضوء، أو كبركة تتوسع أمواجها اللطيفة لتمتد أبعد وأبعد لتشمل المزيد من الناس. أشعر بلطف الحب يمتد ليشمل حتى الأشخاص الصعبة، فللطف الحب روح وقوة تلقائية. يدرك لطف الحب أن العديد من العوامل أثرت على هؤلاء الأشخاص الصعبة وقادتهم ليكونوا مشكلة بالنسبة لك. تمنى حتى للناس الذين أساءوا معاملتك أن يعانوا أقل وأن يكونوا سعداء حقا. إن سلام لطف الحب هذا وقوته تتدفقان إلى الخارج أكثر من أي وقت مضى لتشمل الناس الذين تعرف بوجودهم رغم أنك لا تعرفهم شخصيا. أشعر بحب الخير لجميع الناس الذين يعيشون في بلدك اليوم، سواء أكنت تتفق معهم أم لا، وسواء أكنت تحبهم أم لا. خذ بضعة دقائق لاستكشاف تمدد لطف حبك ليشمل مليارات الناس الذين يعيشون على الأرض. أحبب الخير لشخص يضحك في مكان ما، وأحبب الخير لشخص آخر يبكي في مكان ما. أحبب الخير لشخص يتزوج، أحبب الخير لشخص يرعى طفلا مريضا أو والدا. أحبب الخير لشخص قلق، أحبب الخير لشخص ولد حديثا، أحبب الخير لشخص يحتضر أو يموت. يتدفق لطف حبك بشكل مريح وفي تناغم مع التنفس، ويمتد إلى كل الكائنات الحية على هذه الأرض، متمنيا لهم كل الخير وكل الحب. تمنى لجميع أنواع الحيوانات في البحر وعلى الأرض وفي الهواء أن يتمتعوا جميعا بصحة جيدة وبراحة. تمنى الخير للكائنات الحية الدقيقة من جميع الأنواع، الأميبيا والبكتيريا وحتى الفيروسات وكل الكائنات التي لا تستطيع رؤيتها. تمنى للكل أن يكون في راحة، بحيث تكون كل الكائنات هي نحن، بحيث يكون الأطفال جميعا أطفالي، وكل الأحياء أقاربي، والأرض كلها موطني.